الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. هنعمل مع بعض النهارده التوميه بطريقه جميله جدا جدا، طريقه تحفه، طريقه بيتي كده حلوه، هتعجبكم ان شاء الله زي المحلات وحاجه كده انت ضمناها. عندي هنا التوميه انا عملتها، دي التوميه العاديه البيضه بتاعتنا، ودي توميه احنا بنشوفها في المحلات بيكون نفس اللون كده، بس على فكره هو التصوير مخليها فاتحه شويه، بتكون نفس اللون بس احنا مش عارفين مكوناتها ايه. فهنشوف دلوقتي مكوناتها والاسرار بتاعتها. عندي هنا التوميه الجميله بتاعتي، هنروح مع بعض ونشوف خطواتنا. شايفين؟ بصوا انا لسه عاملاها وشايفين قوامها عامل ازاي اهي، جميله جدا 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 وبتلمع وتحفه جدا. وعندي هنا برضو التوميه البيضه بتاعتي اهي، شايفين الجمال وشايفين الحلاوه، جميله جدا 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 زي المحلات، وهتعملوها وهتجربوها وحاجه كده موفره في البيت. لما تجربوها هتلاقوها بتفرق معاكم كتير. هتعملوها في البيت لان الكميه اللي انت بتروح تشتري علبه التوميه قد كده صغيره بمبلغ، لكن لا، انت لما تعملي في البيت بنفس الطريقه بتاعتي هتديكي كميه كبيره جدا. هنسمي الله كده ونصلي على النبي ونروح نشوف مقاديرنا مع بعض. صلى على سيدنا محمد. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهارده التوميه بطريقه جميله قوي. انا عندي التوميه دي لها طريقتين، الطريقه اللي بالنشا انا هنعملها معاكم النهارده، بعد كده في طريقه تانية من غير نشا هنعملها برضو معاكم في حلقه تانية. عندي هنا المقادير بتاعتي: ميه، زيت، نشا، توم، في ملح، وفي ملح ليمون لسه كمان هنضيفه. انا عندي هنا الميه الاول، هناخد كوبايه الميه دي ونحطها كده في ايه، في اي حاجه عندك هتحطها على النار يعني اهي. وبعد كده كوبايه الميه دي ليها معلقه نشا كبيره تكون مليانه، يعني كده معلقه مليانه جدا كبيره يعني اهو. كده انا هندوب النشا كده وناخده ونروح بيه على النار ونخليه يغلي، وايه ده كده هنتابع مع بعض برضه. يلا نروح على البوتاجاز كده ونشوف ايه البوتاجاز. طبعا النشا احنا عارفين ان احنا لازم نقلب فيه كده عشان خاطر ايه، ما يكلكعش معايا. نفضل نقلب لحد النشا ده ما يستوي معايا ويبقى لونه شفاف، واحده واحده كده، وتفضلي معاه واحده واحده وتقلبي فيه لحد ما يستوي معاكي وياخد اللون الشفاف. شايفين يا حبايب قلبي اخد اللون الشفاف معايا اهي. دي طبعا فيها كده على طول عشان ما تلزقش، والفكره كمان ان النشا بتاعها ايه يستوي. دي كده ايه، بصوا هي بتغلي معايا خلاص كده واخدت اللون الشفاف معايا. شايفين اللون الشفاف اللي هو الفاتح ده كده؟ خلاص انا هقفل عليها النار على الحله وناخد النشا بتاعي ونطلع بيه كده ايه، نشوف هنكمل ازاي. كده حبايبي هنسيبها لما ايه تبرد خالص. بصوا حابين تفضوها في حاجه، شايفين هو اخد اللون الشفاف معايا ازاي؟ حابين تفضوها في حاجه عشان تبرد معاكم بسرعه مفيش مشكله خالص، حابين تسيبوها كده لما تبرد خالص برده مفيش مشكله، ماشي. فانا هنسيبها لما تبرد خالص وتهدى وبعد كده نشوف هنكمل مع بعض ازاي. عندي هنا النشا اهو لونه شايفين شفاف ازاي، انا فضيته هنا. وعندي الثوم والزيت وكوبايه الا ربع من الميه وبياض بيضه وملح ليمون وملح. اول حاجه هنعملها ايه، هنزل في الخلاط بتاعي ببياض البيضه اهو كده، بسم الله الرحمن الرحيم. بعد كده الثوم يا حبايب قلبي على حسب انت بتحبي ايه، نكهه الثوم فيها عاليه ولا لا، يعني مثلا ممكن من 3 فصوص ل5 فصوص على حسب رغبتك. انا حطيت كده دول يعني ازيد من نص معلقه ثوم اهو. حطيت كده بياض البيض والثوم، وبعد كده هنحط الميه بتاعتي كوبايه الا ربع من الميه ونضربهم مع بعض لمده 3 دقايق. عندي كده معلقه ملح ليمون اهي هنحطها معيره يعني، وملح الليمون على حسب رغبتك حباها، يعني لو انت عايزه تقللي الملح الليمون مفيش مشكله خالص. وعندي معلقه من الملح برضو هنضربهم مع بعض كده، هنضرب كده مع بعض وبرضو لمده دقيقه عشان يديك النتيجه الصح. بعد كده هننزل بالنشا، هنحط نص كميه النشا، مش هنحط كميه النشا كلها مره واحده. ونضرب برضو، ضربت لمده دقيقه. هننزل بباقي النشا بتاعي كده، نزلت بالنشا بتاعي كله.
وكده هننزل بالزيت بتاعي سرسوب بسيط جدا وانا بنضرب، ماشي؟ فانت يعني ايه، وتخلي بالك وتحطي واحده واحده. نضرب واحده واحده. حطيت سرسوب كده، هنضرب الاول. بصوا يا حبايبي انا نازله بسرسوب بسيط جدا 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 وانا بنضرب لحد ما تربط معايا. كده انا هنكمل الضرب بتاعي ونرجع لكم عشان الصوت بتاع الخلاط، انا بس وريتكم الفكره ازاي. كده حبايبي انا ضربتها اخدت معايا نفس القوام ده كده، ولسه كمان لما تهدى كده شويه وتحطها في التلاجة بتمسك معاكي عن كده. هنفضيها بالقوام ده كده. شايفين جمالها ولونها الجميل التحفه ده؟ احلى توميه كده تاخديها كده. التوميه الجميله بتاعتنا ناجحه وجميله جدا وطعمها تحفه وحكايه، يعني طريقه مجربه وجميله جدا جدا جدا. بصوا بقى احنا بنروح المحلات بنلاقي فيه توميه اللون الابيض ده، لونين، اللون الابيض العادي، وبنلاقي حاجه في واحده كده لونها ايه مايل للحمار شويه كده. فدي بتكون عباره عن ايه؟ عباره عن ادي عندي التوميه، معلقه من البابريكا كده، وعليها نص معلقه، هي بتكون برضو فيها سنه حراق، والحراق حسب رغبتك. نص معلقه من الشطه. هنقلب كله على بعضه ويدينا نفس اللون اللي احنا بنشوفه. ونسال ده التوميه دي يعني لونها متغير ليه؟ احنا متعودين التوميه لونها ايه؟ ابيض. لا، فهم بيغيروا وبيخلوا بيدوها طعم احسن، فبالايه بالبابريكا والشطه. فهنقلبها كده مع بعضها هتدينا نفس اللون اللي احنا بنشوفه بره. قلبتهم كده مع بعض، معلقه من الكاتشب كده عليهم عشان تديكي نفس اللون والدرجه. يبقى حطيت ايه؟ البابريكا والشطه والكاتشب. مفيش كاتشب ممكن تحط عادي معلقه من الصلصه كده حبايبي اهي ادتنا اللون ده. يبقى عندي هنا التوميه العاديه بتاعتنا، التوميه اللي هي العادي اللي احنا بنشوفه في المحلات، وعندي هنا التوميه اللي احنا بنشوف لونها كده مش عارفين هي توميه ولا كاتشب ولا ايه بالظبط، بنفس الطريقه دي كده. وعملت كميه، عملت يعني في باقي لسه طبق قد ده كده تاني. جربوها بس كده بطريقتي وان شاء الله هتعجبكم، ان شاء الله هتعجبكم. ومستنيه بقى لايكاتكم وتفعيل الجرس واشتراكاتكم عشان كل ما انزل حاجه جديده تنزل لكم وتوصل لاكبر عدد. وادعموا قناتي كده وجربوها وبألف هنا ان شاء الله.